بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين ما شاء الله كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما شاء الله الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وإن عليكم لحافظين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين
يعلمون ما تفعلون إن